امي جابت لي بيبس، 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 يا خرابي امي جابت لي بيبس. اعمل بيها ايه؟ اعمل بيها ايه؟ اشيلها فين الواد فؤاد؟ اخبيها في الثلاجه؟ لا. اخبيها في الدولاب؟ لا. اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ هي حطها تحت الزعبوط. فؤاد مش هنعرف ان هي موجوده هنا. يلا خليكي هنا قبل ما اروح اجيب حاجه واجي. يا عبدو باشا، عمال 3 ايام بتدرب على المشهد ده ومش عارف اعمله برضه. انا مش عارف فيه ايه. يمكن الطربوش هو السبب. امال بس الطربوش ده يا عبدو باشا. ايه ده؟ ايه ده؟ بيبس ده لسه جديده، لسه ما فتحتش. انا مالي؟ انا لقيت حاجه في الارض، ماليش دعوه. اللي لقيت حاجه في الارض ياخدها. يابا كده انا ايه تمام. ايه كده انا خلصت اللي ورايا. اقعد بقى اشرب البيبس بتاعتي بمزاج. ايه ده؟ هي فين؟ ايه ده تحت التربوز ده؟ مين اللي خدها؟ ايه ده؟ التربوز ده تربوز سحري ولا ده تربوز الواد فؤاد؟ لما اجربه